اولا كنتواجدوا في هذه الساعه هذه الاحتفال بالسنه الامازيغيه، وكذلك في اطار الافتتاح ديال الدوره الاولى لمهرجان الوطني للثقافه الامازيغيه اللي كيتنظم هذه السنه في اطار الاحتفال بالرافد من روافد الثقافه المغربيه اللي هي اللغه الامازيغيه، اللي كنعرفوا بانها لغه الثانيه ديال البلاد ديالنا، وكذلك انها مكون ثقافي لجميع المغاربه. وحنا هذه الدوره هذه كبدايه كتواجدوا فيها لاعطاء الانطلاقه الاحتفالات بالسنه الامازيغيه. نتمنى ان هذه الدوره اللي كيشاركوا فيها تقريبا 20 فرقه موسيقيه اللي كتمثل التراث اللامادي الامازيغي بصفه عامه على صعيد اقليم الحوز، تنتمنوا انها تكون في المستوى، وتنتمنوا انها تنال الرضا ديال الجمهور المتواجد معنا الان، وانها تكون في المستوى. هذا الاحتفال بهذه السنه جاء اولا يشفنا التاريخ منذ الخطاب ديال جلاله الملك في اجدير 2001، شفنا التطور ديال الاهتمام بالثقافه الامازيغيه من طرف جلاله الملك، ودفع بهذه الثقافه ودفع باللغه الامازيغيه باش تكون لغه رسميه للبلاد، وتمت اصدارتها في 2011. ثم كذلك جات هذه المبادره لجلاله الملك الاخرى اللي هي هذا العيد راس السنه الامازيغيه اللي كيحتفلوا بها اليوم. وهذا الاحتفال بهذه السنه ماشي احتفال ديال الامازيغ، هذا احتفال ديال الشعب المغربي بهذه الثقافه اللي هي عنصر رافد اساسي مهم من الثقافه اللي كتكون المغاربه كاملين، اللي فيها امتياز المغرب هو انه فيه واحد الخليط ديال الثقافات اللي فيه ثقافه امازيغيه، الثقافه الاسلاميه العربيه الاندلسيه، الثقافه الصحراويه الاساسيه، الثقافه كذلك اليهوديه. ان هذو كلهم ثقافات اللي عطاو هذا المغربي ما يسمي حنا بها مغربي، هذا هو المغربي. وهذا احتفال هذا المهرجان الاول، هذا مهرجان وطني اول بهذه الثقافه الامازيغيه على مستوى اقليم الحوز، اللي غادي يكون ان شاء الله سنويا، وسوف يتطور سنه عن سنه حتى يكون اشعاع ديالو اشعاع ان شاء الله يكون وطني واكثر من وطني ان شاء الله. هذا مهرجان اللي فرحنا وفرح كاع الامه الامازيغيه، والحمد لله هذا المهرجان جا اول مره وغيفرحنا، ونتمنى ان شاء الله باش يكون في السنوات اخرى ان شاء الله. مهرجان زوين صراحه، وحنا امازيغ وهادشي كيفرحنا بزاف، وجينا دابا خارجين على 20 كيلومتر من هذا المهرجان، وجينا حنا وليداتنا باش نتفرجوا، والحمد لله راه عجبنا بزاف بزاف بزاف.